سابقا في سويتشرز. بابا كاين واحد قاوري الفوق. ما فهمتش واش صرا، بدل التصويره تبدل وجهي. واش ما لازمش يشوفوني هكذا. حصلت كيفاش ندير، قلت نرجع تصويرتي بالك تصدق. شنو هذا؟ واش حرك؟ واش دار؟ واش نعرفك انت يا مو الزبايل، شقي فيا وانا لابسه les talons. واه القوري. والله يا بابا غير شفت قوري، والله كان خرجوا عليا. سلكتها على شعره. ما رانيش ما من وصرة، يلزمني نولي لهداك الشيخ، غير هو اللي يقدر يفهمني. ما كان حتى واحد يا صاحبي، صافي 20 سنة وهي مبلعه. 20 سنة؟ والحد شكون داخل؟ راح ما مولاش. بصح البارح كنت معاه انا. حاج! حصلة حتى الشيخ ما نقدرش نتكلى عليه. أنيسة هذه هي الطفلة اللي تليق بيا. لو كان جيت في بلاصة زاك. هنا وراك وراك. اكل هي connecté لهيه، معليش نبداو من لهيه. D'accord صبر راني جاية. دابا la nouvelle عندها 17 sur 20. 17 sur 20 برافو. 17 sur 20. ايزاك comme toujours brillant 18 sur 20. صح c'est bien. نعاودو نوليو لك سي امين. تاني طلعت المرة هذه الله يبارك، فرحتني، بصح ما يروحش عقلك بعيد. 3 sur 20 ماشي بعيد بزاف. Silence la prochaine fois كي تكونيكتي مع عباد يديو 17 sur 20 و 18 sur 20 au moins باش تطلع la note تاعك. Buongiorno buongiorno. انتم الحديث هيا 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 اطلق اطلق سربي سربي. جماعة راه تستنى راه يقول خطوني، خدموا ولا خطوني. اروح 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 اروح. بالمنوت السلوقي هذا وين تجيب؟ اسمح لي طوني. هاك بالله ريقك ارواح. وين كنت بصح وانا نعيط لك في التليفون، تليفونك مغلوق. البارح في الليل بدلت la puce وزدت باش نعيط لك، اسمح لي. روح انا تبدل تليفونك بلا ما تقول لي واش هو. اكتب 06 06 96 96 01 01 40 40 00 double. ارواح انا هات الكاس. هيا فين طوني مهبلني، ما نسلك منه غير كي ندير les livraisons. هيا تحرك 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 تحرك. واي واي واي. وحدين دور وكان غير جات الخدمة غير هكذا. ايه اروح اروح ريح. اسمع وين كنت طالع؟ كنت طالع نوكل الحمام من فوق. طالع فوق تاكل وكل روح قبل، و déjà شوف من الفوق نزيد نشوفك طلعت رجليك نقطعهم لك. وعلاش راح تحجبوا هنا معنا في الدار؟ نسيتي واش دار الفوق؟ مازالك تكذبي وما تحشميش على عرضك. شوفي انت ما على بالك بوالو، ما تدخليش روحك. اسمع نهضر معاك، انت دوك هذا الولد ماكش راح تخليه tranquille. واو سكتونا. كيفاش نسكت؟ راح تخرجوا على عقله ولا شنو هذا؟ حبسوا تا راكم فكرتوني. انا اليوم راح ندير inspecteur، دوك تفهمني البارح العشية واش كنت دير الفوقه والديقه اللي درتها الفوق. يا l'inspecteur مرقوق، دوك انا نحكي لك. هذاك القاوري اللي راك تحكي عليه انت وبنتك راهو ساكن لك في راسك في مخك هنا، قاعد قاوري في الجزائر يا اخي، كاع عاملين في فرنسا ماشي هنا. بنتي هي اللي تحكي لي كلش، هي اللي كانت تم وشافت كل شيء. بابا على بالي بلي غير انت اللي تامني في هاد الدار. دوك نحكي لك. هذاك النهار كي طلعت نعيط لامين باش يتعشى، طلعت لقيت الدنيا محمرة بالدخان، ومن بعد شفت القاوري. استنى بابا مازال ما كملتش. le pire شتو يتكيف مع القاوري. كذابه هذيك، كذابه بابا، والله ما كنت. رجع ترويج يا خويا، راك تتكيف. هذا واش كان ناقصك؟ بلا نقول لك شوف منا الفوق، زيد نشوفك الفوق غير نقطع لك رجليك. تسمى هذه حقره قاعد تحقر فيه وتقول ما تطلعش. ما يزيدش يطلع. وانا قلت يطلع. وانا نقول ما يطلعش. وانا قررت يطلع. انت تقرري يطلع وانا نقرر اللي ما يطلعش، parce que انا اللي نقرر. ملاك عطل الهضرة كيما هكا، نديروا ال vote ونشوفوا شكون يقول بلي امين يطلع فوق السطح. انا الاولى نقول امين يطلع. يطلع امين. وانا ثاني نقول امين يطلع. سما رانا في ثلاثة. عندها الحق. ايه ربحت عليا يا سيدي. نديروا ال vote. واذا قررتي باش يطلع انا نقرر نروح لشابرتي. d'accord. امشي امشي امشي، اخرج عندي، اخرج عندي. ماما يعطيك الصحة، نطلع دقيقة نوكل الحمام ونعاود نولي vite fait. ماني سلكت لها على شعرها مزيان، ما حرموش عليا السطح. خذي الشطاير دوك يجي يجيبوا الماتش نعرفوا. في هاد الدار ما نصيب راحتي غير في هاد السطح. قعدت نخمم واش صرالي، واش رايح ندير بهاد التليفون. Oh che bella cosa signor فتاح، هادي شحال ما تشوفنا، ça va؟ كي راك داير؟ كل حاجة شرب حاجة، مرحبا بك. كنت مقلق باش نعاود نسيي التليفون تاعي، وكي شفت الطوني لاهي ما قدرتش نصبر. امانتك واش دايرة؟ بغيت تديها درك تديها درك. اسمع انت، اروح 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 اروح، ادخل الكوزينة وخرج la poubelle. غير تويتشيت ويقابلني كمان. ابقوا معنا سويتشرز دوك يولي.